السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ مرحبا باي واحد ابونا عندي في لاشين جديد، وشكرا بزاف على التشجيعات ديالكم. شكرا الناس اللي معايا في الخدمه في الكوميرس ولا كيقراو معايا في لافاك. شكرا بزاف على لي زابوني، على لي بارطاج اللي درتو ليا لاشين. كنشكر العائله ديالي، اي واحد كيعرفني من قريب ولا من بعيد وشجعني بان ميساج ولا ان كومونتير. شكرا بزاف، وان شاء الله نكون عند حسن الظن ديالكم. هاد الفتره ما كدوزش علينا سهله، كلها كدوز لنا صعيبه. مولفين نكونوا اكتيف، نخدموا نديروا بوكو شوز. دابا حنا حابسين مي ماشي مشكل، هادشي في الصالح ديالنا. صبروا شويه، ما بقاش بزاف. غنشارك معكم كلكو استوس باش نعتنيو بالبشره ديالنا. وحاجه اخرى عاوتاني، هاد الفيديو غنديرو سبيسيال باش نهضر على لاسير، كيفاش تقدري ديري لاسير لو كور ديالك. سورتو دابا الكوافورات كاع سادين، يعني ما عندنا كي نديرو نمشيو للصالون، الوغ اوبليجي علينا اننا يعني شحال من حاجه نديروها لراسنا، و سيت اون بون شوز. غنوفروا الفلوس وغنتعلموا شي حاجه جديده. اول حاجه غنبداو بها هو ان سكراب. يعني اي واحد بغى يدير لاسير، اول حاجه خص لابو ديالو يدير ليها ان سكراب، يعني كوماج. يعني تحاولي انك تفتحي المسام باش من ديري لاسير دغيا الزغبه تقدر تخرج من البلاصه ديالها. ما درتيش سكراب كوني اكيده انه غيتحيد الشعر، مي شحال من زغبه غتبقى في بلاصتها ولا غتبقى تحت الجلد. غديري واحد السكراب، منها كتحيدي الجلده الميته، منها كتعاوني انه لاسير تدخل مزيان، ويعني تحيدي اكبر قدر ممكن ديال الشعر. اول حاجه غندير في هاد لو سكراب سي ان سكراب ناتورال اللي متوفر في اي دار. يعني انا كنديرو، يعني الا ما توفرش عندي كوماج كندير هاد لو سكراب. تقدري ديريه لوجهك، تقدري ديريه ليديك، اي بارتي في لو كور. بريسك هادي قهوه مطحونه، درت تقريبا 2 المعالق ديال القهوه. وغندير معاها الزيت البلديه. بالنسبه للزيت البليه نبقى نديرها حتى نحس بداك الخليط تعقد، يعني تجمع. درت تقريبا 3 المعالق صغار، مي جو بونس خصني نزيد. وهذا الشيء راه متوفر في اي دار، يعني اي واحد يقدر يديرو. غير هو السكراب ماشي الواحد يديرو كل نهار، حيت لا بقيتي كديريه عاوتاني كل نهار كوني اكيده راك غتجرحي لابو ديالك. يعني الواحد يديرو مثلا مره في 3 جوغ ولا مره في ان سومان. ديري بحال هكا، دوزي بيان سور غديريها على لي بارتي ديال لو كور كاملين. مثلا بغيتي تحيدك من هاد يعني من اليد، غدوزي عليها هكا، يعني كتحسي بانه الحبيبات ديال القهوه يعني المفعول ديالهم فوالا بحال هكا. بيان سور ديريه يدك كامله. الا كنتي غتحيدي الشعر من اليد كامله، كنتي غتحيدي عاوتاني من رجليك، غديريه في رجليك فوالا كومسا. بقاي هكا دوري. المهم انا درت هنايا ان سكراب، بقيت كنماسي بيدي. فريمون حسيت بواحد الفرق، كتحسي بلا ولات رطبه.
بحال هكا كتسهلي عمليه ديال لاصيغ. من بعد فاش كتابليكيها يعني عادي ما تتبقى حتى شي حاجه، وحتى الشعره دغيا كطلع. نقدروا نديرو حتى الوجه ديالنا. دابا ابليكي على الوجه. اجي خويا دابا يولي خدعتيني، كل مره تندير الوصفه بشكل. بالنسبه للوجه نقومي، ولكن اون ميم طون بحذر، يعني باش ما نجرحش الوجه ماشي بحال اليدين ماشي بحال الرجلين، كتكون لا بو سونسيبل بحال هكا. حاول ما نقش تحت العين. من بعد ما درت الكوماج للوجه ديالي خصني نغسلو. انا كنغسلو بهذا الحليب ديال افو. الناس اللي كيتقداو من عندي راه ديجا هاد المنتوج كيكون في الكتالوج، كيخرج تقريبا بالثمن ديال 54 46 درهم. المهم ملي البشره ديالو ناشفه يغسل بهذا. هاد الحليب هذا هو اللي كنستعملو انا. دابا غنمشي نغسل وجهي. من بعد ما درت الكوماج لوجهي وغسلته بلو لي ديماكيون، يعني تقدري تغسليه بان لي ديماكيون ولا الصابون، شوفي انت اللي يعني متوفر عندك. غنشف وجهي باش ندير ليه ان اوتر ماسك. الماسك اللي غنديرو من بعد ما قوميت البشره ديالي، غندير ماسك ديال النخاله. تشدي النخاله ديال الزرع وغديري معاها سوا دانون مسوس، سوا الحليب، سوا الماء ورد، يعني اللي متوفر عندك. بالنسبه لي انا غندير دابا الحليب. تقريبا عيني ميزاني حتى نحس به تعقد 3 المعالق ولا 4 المعالق. والنخاله معروف عليها كتفتح البشره، يعني اللي عندها البقع الداكنه في البشره ديالها لي تراس. فوالا لافونتاج ديال هذا الحجر الصحي انه يعني شحال من حاجه ما كناش نقدروا نديروها ولا عندنا الوقت اننا نديروها، خصوصا العنايه بالبشره. اكثر كنمشيو لي برودوي وكنتهناو لي برودوي هكا ساهلين ودغيا كتبان النتيجه. مي الحاجه الطبيعيه بيان سور يعني ما عندهاش شي اثار جانبيه، واخا ما كتبانش النتيجه ديك الساعه مي مع الوقت كتبان. نحاول نابليكي واخا غيطيح شي شويه. فوالا دابا غنخليه حتى ينشف في البشره ديالي، عاد ابخي غنغسلو.
من بعد غندير واحد لاستوس لي ليفغ ديالي، نقومي فمي بويسكو بديت كوماج نكمل، كيساعد على توريد الشنيفات. استعملت فيه معلقه تقريبا ديال السكر وزيت العود، بقى نهز بحال هكا. من بعد ما درت الكوماج ديالي بالقهوه والزيت البلديه، ابخي درت ان كوماج لي ليفغ بالسكر والزيت، ومن بعد درت نخاله مع الحليب، وبيان سور غسلتها بان لي ديماكيون ولا بالصابون. اخر حاجه اللي هي الترطيب ديال البشره، خاص ضروري ترطب البشره سواء بان كريم ايدغاطون ولا بهذا الزيت. انا كنستعمل هذا ديال افو فيه 5 زيوت، داير تقريبا 90 درهم، راه بريسك قرب يسالي، ما بقاش فيه بزاف كيلكو غوت. ملي كتحس بالبشره ديالك ملي كدير لها سكراب والماسك كاين واحد التغيير، واحد النعومه. بالنسبه لهذا المنتوج متكون من 3 القطع، هو اللي غنستعملوه في ازاله الشعر. القطعه الاولى واللي هي الكارتوش ديال لاسيغ او الحلاوه، القطعه الثانيه واللي هي لاباراي ديال لاسيغ هي اللي كنسخنوا فيها لاسيغ، والقطعه الاخيره اللي هي 100 حبه ديال الورق اللي كنستعملوها في ازاله الشعر. بالنسبه للثمن ديال هاد المنتوجات 99 درهم، واللي بغاها يتواصل معايا. البنات رجعت لكم دابا باش نديرو لاستوس ديال لاسيغ. المهم اول حاجه غتحتاجوها هو هاد لاباغي ديال لاسيغ، وغتحتاجو الورق ديال لاسيغ، وغتحتاجو هادي ولا هادي، سوا الغوز سوا الصفراء. الفرق بيناتهم الغوز ديال البشره الحساسه، وغالبا كنستعملوها باش كنبغيو نحيدو الابط ولا الدوفي. وبالنسبه لهذه كتستعمليها البلايص اللي كيكون فيهم الحمى قاصحه بحال اليدين بحال الرجلين. المهم عندكم اختيار، سواء تستعملوا الغوز سواء هاد الصفراء ديال الحامض. بالنسبه لاباغي كتجي بواحد الخيط، كتجي بحال هكا دايره فيها هاد الخيط، وكتشعل هنا بالضوء. فاش كتبرونشيها في البريس كتشعل بالضوء. بالنسبه لهاد لو باك كامل كنبيعو ب99 درهم، فيه لاباري ديال لاسيغ وفيه البابيي وفيه هادي ديال الكارتوش ديال لاسيغ، كامل ب99 درهم. حاجه اخرى غادي نحتاجوها هو الطالك ولا البودره، ضروري فاش نبغيو نابليكيو لاسيغ، حيت كتحيد لنا الزيوت من البشره، وكنستعملوها قبل ما كنديروا لاسيغ. كديريها على البشره ديالك، عاد كتابليكي لاسيغ، من بعد كتديري الورق وتحيدي، يعني ما كيخليش البشره مزيته. تقدري تستعملي الطالك ديال لي بيبي، وتقدري تستعملي هذا بارفومي. انا ما بقاش لي ديال لي بيبي، بقى عندي غير هذا بارفومي، يعني غنقضي به دابا. راه كاين الحجر الصحي كاع لي بارفوميري سادين. الحاجه الاخرى اللي اساسيه انه ضروري فاش تكوني يعني درتي لاسيغ، ماشي ديري لاسيغ هكاك وتخرجي، خصك ضروري ديري لاسيغ وديري وراها سوا كريم مرطب سوا
كما قلت لكم خاص ضروري تستعملي ابخي لاسيغ زيت مرطب ولا كريم مرطب. بالنسبه لي انا كنستعمل هذا سي ان كود كور، كيعجبني بزاف حيت ديجا فيه واحد الريحه زوينه وكيخلي لابور طبا، وكنستعملو حتى ابخي لو دوش. وحتى الناس اللي عندهم لي غيد في البشره ديالهم تقدري ديري لكم ان ماساج، تابليكي لكم ان ماساج، وبيان سور راه غتبان النتيجه مع المده. المهم لاسيغ تقريبا خليتها مده ديال 20 دقيقه حتى سخنات مزيان. كنبغيها انا تسخن، غنجربها في هذا الورق. ضروري نجربها في الورق باش نشوفها واش سخونه، واش باقا، واش كتخرج الاسل ولا لا. دابا غنابليكيها على يدي. اول حاجه غندير هي لا بودر باش تمتص ليا الزيت. هاد لا بودر درت لا بودر. ابخي غنشوف الشعر غادي عندي انا هكا هابط هنا، يعني لاصيغ فاش غنديرها بحال هكذا على الاتجاه ديال الشعر، وفاش غنجي غنجرها العكس. هي كتقصح ولكن خصكم تصبروا. بحال هكا نحاول نسخنها بيدي. الشعر غادي هكا هبط لاصيغ لهذا الاتجاه، فاش غنبغي نهز العكس هكا كبيره. فوالا يعني فريمون تحيد بنفس الطريقه. نسخنها مزيان ونجر. صبروا حيت كتقصح مي ما عندكم ما ديروا. ومن هنا تحيه للكوافورات اللي كانوا مهنيينا. فوالا غنعاود عاوتاني نكمل هاد اليد كامله، وديك الساعه غندير لكم عاوتاني الرجل باش تعرفوا كيفاش الطريقه. دابا المهم البلاصه اللي انا ديجا درت فيها ما نعاودش نرجع ليها نفس المره، نمشي لجهه اخرى حتى نسالي ونعاود نرجع لديك البلاصه نفينيها. دابا غنجي لهاد البلاصه هنايا. المهم هنا عندي الشعر ما غاديش لهاد الجهه غير باش يبان لكم. هنا في هاد البارتي الشعر ما عنديش غادي هابط، غادي هكا نيشان، سو كيفي غنضرب لاصيغ هكا نيشان كومسا. كنبغي انا ندير سميتها الورق راه طويل، وانا قطعتو دي بارتي صغار باش ما تيأدبنيش، يعجبني نقطعها يعني باش نغلب عليها. فريمون كتقصح. غير هكا دير لها بحال هكا باش تسخن، باش اللحم ديالك ما يضركش. سخناتش مي بون انا كنفضل لاصيغ وما نديرش الغازوار. ديما نفركها مزيان وعاد نجر، نفرك عاد نجر.
بالنسبه اليدين كيكون فيهم هنا واحد الشعر رقيق، يعني ما كيبانش بزاف. اللي كتبغي مثلا تحيدو، يعني ما يمكنش تحيديه بكبير، قطعيها هكا دي مورسو صغار مثلا بحال هكا. مثلا بغيتي تحيديه من هنا، فوالا الشعر غادي هابط عندي لتحت، هبطت لاصيغ هنا لتحت. الوغ دابا غندير لها هكا، فوالا. دابا غندوزو للرجلين، نوريكم الطريقه ديال الرجلين وغنوريكم الطريقه ديال الدوفي، وغنكونوا بحال هكذا سالينا الفيديو، ونتمنى انه يفيدكم. من بعد ما وريتكم الطريقه ديال استعمال لاصيغ على اليد وعلى اليد. بالنسبه لهاد البلاصه كيكون فيها الشعر، بالنسبه للبلاصه ديال الصباع كيكون فيها رقيق، يعني خصك ضروري تستعملي ان بابي صغير. دابا ندوزو للرجلين، حتى هما نفس الطريقه. ندير الطالك البارتيه اللي بغيت ندير ليها، فوالا. الشعر غادي نازل لتحت، انت ديما تبعي الجهه ديال الشعر نازل لتحت، لاصيغ غتهبطيها لتحت. في الرجلين نقدر نستعمل هاد الطوال ونفس لاستوس، كتحكيها مزيان، تحاولي تسخنيها باش ما تضركش، يعني باش من تجري الزغبه يكون اقل الالم. فوالا، وغير تسالي دوزي يدك باش ما تقصيش. المهم انا ما كاينش الشعر بزاف مي راه تحيد، يعني يلا طالعين شي وحدين صغار. كملوا هنا، فوالا. ونفس الطريقه غتابليكيها على الجسم كامل اللي كتبغي تحيد الشعر من الجسم كامل. بالنسبه لي بارتي انتيم هنايا، مثلا الشعر عندك كله هابط لتحت، غتشدي يعني نفس الطريقه، غتبعي غير الشعر فين غادي. كان عاوتاني الشعر مقسوم، يعني شي عندك طالع الفوق وشي لتحت، غادي ديري لاصيغ الفوق وتحيديه غير بشويه، وديري عاوتاني لتحت وتحيديه غير بشويه. يعني انت غديري بطريقه ساهله، ما تصعبيش الامور، ماشي ديري بزاف ديال لاصيغ وتبقاي حاصله كديري تجبدي، ديري غير اون بارتي بون بارتي. الحاجه اخرى بالنسبه لهنايا عاوتاني الدوفي كتستعملي دو بريفيرونس تستعملي لاصيغ الغوز، ماشي هاد الصفر، من الاحسن تستعملي الغوز. كتشدي هنايا يعني الشعر ديال الدوفي كيكون تيلمون رقيق، كتهبطي هنا تهبطي هنا تهبطي هنا تهبطي هنا، كتشدي اون بوند اللي صغيره كديريها وكتجري في الاخر كتبقاي تفيني، يعني الا بانت لك شي حاجه هنايا صغيره ولا هادي كتفيني. من بعد غندير لكم فيديو سبيسيال باش تحيدوا الشعر من الوجه. وشكرا بزاف على المتابعه، نتمنى الفيديو ديالي نال الاعجاب ديالكم. ديروا لي جيم وديروا لي ابوني وبارطاجيو لاشين، وان شاء الله مواضيع مهمه غنحطها لكم اللي غتفيدكم. والله يدوز هاد المحنه بخير وعلى خير، ونرجعوا لحياتنا نورمال ان شاء الله.